السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جيتكم فيديو متغاير، بصراحة ما قدرت لا نصور ولا ندير حتى حاجة، يعني قلوبنا وعقلنا مع الناس الزنزان، مع خوتنا السوريين والتركيين. وبالنسبة للمغاربة اللي في تركيا، في بعدا ظهرت وحده بالله ماتت مغربية، الله يرحمها ويوسع عليها. والحمد لله كنت متخوفه من واحد اليوتيوبر كنت متبعاهم، الحمد لله. واخا وحده مسكينه رابت ليها الدار ديالها اللي منين وهي كتخدم عليها ونقاتها وصوباتها، الحمد لله والشكر لله. المهم هي بخير هي وليداتها، والمعظم اللي كنا نعرفوهم الحمد لله بخير. ولكن بالنسبة للناس المغاربة اللي ما كنعرفوهمش اكيد مات منهم، الله يرحمهم ويوسع عليهم. وبالنسبة لاخواننا السوريين قلبنا معاهم، الله يصبرهم. واللي مات الله يرحمه، واللي مجروح الله يشافيه يا ربي ويصبره ويصبر اهلهم يا ربي. وهذا الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، ما عندنا ما نديرو، حتى حاجة ما كتغلى على سيدي ربي. والله يشافي الموتى يا ربي، شهداء عند الله سبحانه وتعالى. بصراحة والله انا ما هاد البارح اليوم ما ماشي خصوصا ملي كنشوف الفيديوهات اللي كيترماو ديال الدراري الصغار، ديال الناس كتقلب على وليداتها، اللي حاضن ولدو ميت، اللي يعني لا اله الا الله، يعني الله لا يطيح شي واحد في هذا الشيء، لان ما عندنا ما نديرو. الله يرحمهم، الله يرحمهم، شهداء عند الله سبحانه وتعالى. واللي مجروحين يا ربي الله يشافيهم، دعواتنا معاهم وقلوبنا معاهم. يعني بصراحة فاجعة ما صعيبة بزاف ان الانسان يكون ناعس هو وليداته في الصباح حتى يلقى الدار ديالو طاحت عليه، يعني صعيبة بزاف، صعيبة بزاف. ولكن ما عندنا ما نديرو، حتى شي حاجة ما كتغلى على سيدي ربي. كما قلت لكم طلبوا لهم الرحمة، واللي مجروحين الله يشافيهم، والله ينزل السكينة على قلوب اهلهم اللي فقدوا وليداتهم وفقدوا خوتهم ووالديهم. الله يصبرهم. وانا هادشي بصراحة اللي جيت نقول، يعني ما نقولش لكم يعني على الفيديوهات اللي كينزلوا، بصراحة المتني بزاف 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 بزاف. يعني ملي كنشوفها وانا نبكي، ملي كنشوفها وانا نبكي. الحمد لله طمنا على بعض اليوتيوبر اللي كنت كنعرفهم انايا، كنت déjà متبعاهم من زمان، الحمد لله. واخا وحده كما قلت لكم مسكينه ما جابت ليها الدويره ديالها، mais الحمد لله الدويره تعوض. ياك مشى ليها واحد من وليداتها او قدر الله راجلها او هي ما غاداش تعوض ولا تعوض وليداتها. اما الحمد لله السكن وكل شيء كيتعوض، لا غير الصحة والسلامة. والله يصبر اخواننا السوريين والتركيين. اش نقول لكم، والله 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 ما قادراش نهضر، ما قادراش نهضر، لان تألمنا بزاف. وربي كما قلت لكم حتى شي حاجة ما كتغلى على سيدي ربي. والله يرحمهم ويوسع عليهم ويثبتهم عند السؤال، اكيد شهداء عند الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم اخوتي.